السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اللوز دي زاد. اللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة ودينا j'aime الفيديو، ومرحبا بكم وصحة رمضانكم خوتي. اليوم حنعطيكم بعض النقاط على الأسطورة، الشرح تاعها، نعطيكم بعض كيما اليوم راني وليت هنايا مرشح باش نكون أسطورة إن شاء الله. أول حاجة ديرها أنك تسجل، كي تسجل معنا راح تدي بلاصة من هذو البلايص هذو، كيما هنايا تدي بلاصة من البلايص هذو. لما يتعمر هذا ال vide هذا تطلع نتايا هنايا في مرحلة بناء مع كيما بلاصة اللوز وسامي، ومن بعد تطلع هنايا مرشح، ومن مرشح تطلع أسطورة باش تدي دراهمك. أول حاجة كل ما تدخل راح تولي تسجل هنا، كي تسجل هنا راح تفيرسي لهذا الأسطورة النادر، يعني تدخل ب600,000 راح تفيرسي هنايا. من بعد كيما هذا الأحمر هذا كي يفيرسي راح نفعلوه يولي كحل كيما هذو، كي يفيرسي هنا باك سجل البارح ذاك يطلع هنايا، أي استغفر الله. من بعد كي يفيرسي راح يفيرسي الأسطورة يولي كحل، من بعد يتعمر زوج هذو راح يطلعوا أوتوماتيك، يطلعوا زوج هنايا، هذا عبدو الآخر يطلعوا في بلاصة اللوز وسامي، وهذا هنا سكيكدي اللي راح يجي يسجل هنايا، كاين زوج حيسجلوا على كل حال، راح يطلعوا في بلاصة اللوز، واللوز هذا راح يدور من هكذايا يولي في بلاصة مازيغي. هذا انت كي تسجل مثلا حط سجلت هنايا ولا سجلت من الفوق، انت ما تهمكش الجهة كي تسجل هنايا، ما تهمكش الجهة هذه منا مازيغي يروح، ما تهمكش انت، تهمك الجهة تاعك هذه منا، الجهة اللي منا خاطيك. إذا سجلت منا الجهة هذه اللي منا خاطيتك. انت في الأول حتدخل ب600,000 فقط، ما تسجل خلاص، تدخل ب600,000، كي تلحق هنايا أسطورة حتدي 4,800,000. العمل تاعك أنك تجيب كي تسجل وتلحق هنايا في بلاصة البناء هذو، تجي معاك زوج، كي تجي معاك زوج باش من بعد كي تدخل تطلع، كي تلحق أسطورة هنايا حتطلع المرحلة الثانية هي تاع $100، يعني أنك تربح 4,800,000، 2,800,000 راح تديها ليك، و2 ملايين راح تعاود تفيرسي بها. كي تخلص المرحلة الأولى تطلع هنا أسطورة وتدي دراهمك، راح تروح للمرحلة الثانية، راح تدخل المرحلة الثانية. المرحلة الثانية اللي هي هذه تاع الأولى تاع $25، المرحلة الثانية تاع $100، تدخل فيها هكذايا. تدخل فيها هكذايا راح يقول لك تلقي عليها نظرة إن شاء الله. بعد كتطلع راح تدير حسابك وين حتطلع، كيما هنايا هاو نادر هذايا، هاو هنا يطلع أسطورة، هو هنا أسطورة، داك تحت تسجل هنايا، من بعد تحت هنايا في بلاصة من بلايص هذو، وهي ماشية تمشي دوقا دوقا إن شاء الله. وعندنا groupe تاعنا، ندخلكم ال groupe نعطيكم الشرح، ندخلكم ال groupe تاعنا ونشرح لكم bien ونفهمكم. اللي بغى يجي، اللي بغى يحب يسجل يبعث لي في الواتساب، نخلي لكم الواتساب تاعي في صندوق الوصف، ونخلي لكم الفيسبوك تاعي، اتصلوا بيا وراح يكون معنا إن شاء الله ونشرح لكم. ومرحبا بكم وإلى اللقاء إن شاء الله.